الله الحسنى وصفاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. فهذه الحلقة 80 في موضوع ذو الجلال والإكرام، وهي استكمالا للماضيات، والتي هي بعنوان الأحاديث الواردة في اسم الله الأعظم وتخريجها وحكم العلماء عليها. رابعا، أخرج ابن أبي شيبة وابن أبي الدنيا في الدعاء عن الشعبي قال: اسم الله الأعظم يا الله. خامسا، قال أبو البقاء الفتوحي الحنبلي رحمه الله: فائدتان: الأولى أن اسم الله علم للذات ومختص به، فيعم جميع أسمائه الحسنى. الثانية أنه اسم الله الأعظم عند أكثر أهل العلم، الذي هو متصف بجميع المحامد. هذه من الكوكب المنير. سادسا، قال الشيخ عمر الأشقر رحمه الله: والذي يظهر من المقارنة بين النصوص التي ورد فيها اسم الله الأعظم أنه الله، فهذا الاسم هو الاسم الوحيد الذي يوجد في جميع النصوص التي قال الرسول صلى الله عليه وسلم إن اسم الله الأعظم ورد فيها. ومما يرجح أن الله هو الاسم الأعظم أنه تكرر في القرآن الكريم 2697 مرة، 97 و600 و2000 حسب إحصاء المعجم الفارس، وورد لفظ اللهم 5 مرات، في حين أن اسما آخر مما يختص به الله تعالى وهو الرحمن لم يرد ذكره إلا 57 مرة. ويرجحه أيضا ما تضمنه هذا الاسم من المعاني العظيمة الكثيرة. هذا العقيدة في الله للأشقر رحمه الله. الثالث، الله هو الرحمن الرحيم، ولعل مستنده ما أخرجه ابن ماجه وضعفه الشيخ الألباني عن عائشة أنها سألت النبي صلى الله عليه وسلم أن يعلمها الاسم الأعظم فلم يفعل، فصلت ودعت: اللهم إني أدعوك الله، أدعوك يا الله، وأدعوك، اللهم إني أدعوك الله، وأدعوك الرحمن، وأدعوك الرحيم، وأدعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم. الحديث. وفيه أنه صلى الله عليه وسلم قال لها: إنه لفي الأسماء التي دعوت بها. قال ابن حجر: وسنده ضعيف، وفي الاستدلال به نظر لا يخفى. فتح الباري. الرابع، الرحمن الرحيم الحي القيوم، لما أخرج الترمذي من حديث أسماء بنت يزيد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اسم الله الأعظم في هاتين الآيتين: وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وفاتحة سورة العمران: الله لا إله إلا هو الحي القيوم. أخرجه أصحاب السنن إلا النسائي، حسنه الترمذي وفي نسخة صحيحة، وفيه نظر لأنه من رواية شهر بن حوشب. الخامس، الحي القيوم، أخرج ابن ماجه من حديث أبي أمامة الاسم الأعظم في 3 سور: البقرة وآل عمران وطه. قال القاسم الراوي عن أبي أمامة: التمسته منها فعرفت أنه الحي القيوم. وقواه الفخر الرازي، واحتج بأنهما يدلان من صفات العظمة بالربوبية ما لا يدل على ذلك غيرهما كدلالتهما. اختاره ابن القيم قال: وفي تأثير قوله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث في دفع هذا الداء مناسبة بديعة، فإن صفة الحياة متضمنة لجميع صفات الكمال مستلزمة لها، وصفة القيومية متضمنة لجميع صفات الأفعال. ولهذا كان اسم الله الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى هو الاسم الحي القيوم. والحياة التامة تضاد جميع الأسقام والآلام، ونقصان الحياة تضر بالأفعال وتنافي القيومية، فكمال القيومية لكمال الحياة. فالحي المطلق التام الحياة لا يفوته صفة الكمال البتة، والقيوم يتعذر عليه فعل ممكن البتة. فالتوسل بصفة الحياة والقيومية له تأثير في إزالة ما يضاد الحياة ويضر بالأفعال. زاد المعاد. قال ابن القيم رحمه الله: وقال لي شيخنا يوما لهذين الاسمين وهما الحي القيوم، يعني يقصد ابن تيمية، وهما الحي القيوم تأثير عظيم في حياة القلب، وكان يشير إلى أنهما الاسم الأعظم. مدارج السالكين. وقد نسب بعض الباحثين أن شيخ الإسلام قال إن اسم الله الأعظم هو الحي، وأن هذا اختياره، وأظن أن الصواب ما قاله ابن القيم رحمه الله. إلى هنا ونكمل في اللقاء القادم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.